أسعد الله أوقاتكم بكل خير. كيف حالكم؟ حديثنا اليوم عن المكنسة اللي نقولها باللهجة المغاربية شطابة، أما باللهجة الخليجية نقولها المخمة. سنتكلم اليوم عن طاقتها في المنزل وتأثيرها، وسنتكلم عن أماكن واضحة أيضا. وهذه المعلومات تمشي على المكنسة الكهربائية وحتى على المكنسة اليدوية، يعني ممكن تطبقها على المكنسة الكهربائية اللي نستخدم، لأنه بعض الأشخاص ما يقدروا يستخدموا المكنسة اليدوية لأنه يكون عندهم سجادات في الأرض، يعني الأرض كلها مغلفة بالكاربت يعني السجادات، فصعب إنهم يستخدموا يعني المكنسة اليدوية، فيستخدموا دائما الكهربائية. فهذه المعلومات كيف ذكرنا تنطبق على هذه وعلى هذه. خوش موضوع اليوم نتكلم عن المكنسة، لكن بغيت أتشارك معكم معلومة إنه في طاقة المكان الأشياء هذه اللي نستخدم كل يوم تؤثر بشدة، مثل مثلا الأواني المنزلية، المكنسة اليدوية، أو حتى المنظفات اللي نضعها في المنزل باستمرار تؤثر بشكل قوي جدا مثل أي شيء آخر في المنزل، مثل الألوان المتضاربة، الأركان الناقصة، لو وضعت مثلا عنصر المعدن في مكان ناري، كل هذه الأشياء يعني نفس تأثير المكنسة اللي تستخدمها كل يوم في البيت. فلذلك لازم تكون طاقتها جيدة، لازم تعرف متى يعني حتى تكنس البيت أو الأوقات الغير جيد إنك تكنس البيت. هذه المعلومات مهمة جدا على فكرة. بدون ما نطول الفيديو خلينا نبدأ على بركة الله، ونبدأ بأول معلومة. بعض الأشخاص عندهم كمية هائلة من المكنسات، يقول لك مثلا الغرف النوم عندي مكنسة، للمطبخ مكنسة، للحمام مكنسة، لوسط البيت مكنسة، فتجد عنده يعني كمية كبيرة من المكنسات، فيقوم ويوزعها في أرجاء البيت ويضع في كل مكان يضع يعني مكنسة. هذه من الأشياء السلبية. لا تضع المكنسة بشكل مكشوف في مكان واضح مثل الصالة، أو تضعها مثلا في المطبخ، أو تضعها عند مدخل البيت. هذه أيضا من الأشياء اللي لاحظتها إنكم تعلقوا إنكم اتهام صريح، يعني لاحظتها لما أزور أحد أشوف يعني معلق في باب البيت مكنسة، يعني تنشف غاسلها أو يعني تعود على هذه الحركة. فالمكنسة تعتبر طاقة سلبية لأنها مرتبطة بالأوسخ، فلذلك لا تضعوها عند مدخل البيت، وشكلها غير لطيف أبدا. لكن لا أتكلم الآن عن الإتيكيت، أتكلم كطاقة. فدائما ضعوا درج خاص بالمكنسات، يعني في مكان مخفي ما يظهر، أو ستور يعني أنت تحط فيه، مخزن أقصد، يعني تحط فيه المواد الكيميائية اللي عندك مثل المنظفات إلى غير ذلك من الأمور. ممكن أنك تضع معاهم المكنسات الخاصة بالمنزل كامل وتغلق المكان حتى تحبس هذه الطاقة وما تخليها منتشرة عندك في كل البيت. حتى على فكرة المكنسة الخاصة بالحمام لا تخليها في الحمام، يعني لا تخلي المكنسة موضوعة داخل الحمام، طلعها من الحمام واغسلها وخليها في مكانها واستخدمها عند الحاجة. لكن دائما ركزوا إنكم تغسلوا المكنسة قبل لا تخزنوها أو قبل لا تضعوها في الدرج الخاص فيها. هذه أول معلومة. ثاني معلومة هي لما تكنس البيت أنت تكنس الطاقة الإيجابية والطاقة السلبية. يعني لما تكنس أنت ما غرضك إنك تكنس الطاقة، أنت تكنس الأوساخ، لكن للأسف ساعتها أنت تكنس الطاقة سواء كانت إيجابية أو كانت سلبية. فلذلك اختاروا أوقات جيدة لكنس المنزل. مثلا لما يحدث حدث جميل، حدث فيه فرحة، ما تقوم انت يعني بنفس الوقت تكنس البيت وراء هذا الحدث، سواء كان مثلا خلينا نقول جاك خبر سعيد، احد يعني جاب طفل واتصل عليك في نفس اللحظة، او دخل عليك شخص يعني من زمان ما شفته، يعني حدث بالنسبة لك انت سعيد، لا تقوم بعدها مباشرة وتكنس. حتى لو كان المكان هذا فيه بعض يعني الاشياء اللي سقطة في الارض، اجمعها بيدك او بكلينكس، يعني حاول انك تزيلها تجمعها بالايدي فقط، لا تستخدم المكنسة. خلي هذه الطاقة الجميلة، هذه الطاقة اللطيفة تنتشر في ارجاء البيت. ولكن اذا كانت يعني هناك مباراة في البيت، حصل يعني مشكل كبير وخصام ونقاش وهذا، هنا الطاقة تكون متوترة، نحتاج انه ننظف هذا المكان. فبعد ما تنتهي المعركة أو ينتهي الحدث السلبي اللي هو موجود، حاول إنك تكنس أو تكنسي بالكهربائية أو باليدوية، ما تفرق، المهم إنك تكنس المكان وتبخر، لأنه البخور بعد الكنس يشحن. فالشخص اللي حاب يبخر المنزل ما تبخر أولا وبعد تكنس، لا، أول شيء تكنس المنزل تنظفه، وبعد ذلك تقوم بشحن البيت بنوع من البخور اللي يكون شاحن. لا تبخر بعدها بالميرامية، الميرامية هي نوع من البخور اللي ينظف أيضا. فحاول انك تضع بخور ليشحن. اللي عنده العود، اللي عنده اللبان، استخدم هذه الاشياء. اللي ما عنده ممكن تستخدم اشياء من البيت مثل القرفة، مثل الحبة السوداء، مثل الى غير ذلك من البخور المتوفرة عندنا في المطبخ. ثالث معلومة، لا تكنس البيت أبدا بالليل.
بعد آذان المغرب، بعد ما تصلي المغرب لا تكنس البيت، حتى لو كان متوسخ، حتى لو كان عندك ضيوف وطلعوا من البيت لا تكنس البيت. حاول انك تنظفه فقط، انك تلتقط الأوساخ اللي واضحة وظاهرة، ولكن لا تكنس الأرضية. الطاقة في هذا الوقت في الليل تكون طاقة يين، طاقة راكدة. نحتاج انه البيت يضل فيه سكينة وفيه هدوء، انك تقوم تنظف، لانه بعض الاشخاص عندهم هذه العادة. هذه من اكثر الاشياء اللي تجلب خصومات ومشاكل وقلة الرزق في البيت. فحذاري انك تكنس في الوقت اللي المفروض فيه يكون البيت هادئ، لا تكنسه يعني بعد المغرب خلاص. كل شيء يهدأ، يكونوا الأصوات خافتة، وحتى الإضاءات يكونوا خافتين. يعني كثرة الحركة والتنظيف بالليل من الأشياء اللي مضرة خاصة للنساء. ويخبروني النساء اللي عندهم عادة إنهم ينظفوا بالليل كيف هي حياتهم، لأن التنظيف بالليل من الأشياء اللي هي ضد الفطرة. حاولوا إنه الكنس يكون بساعات الصباح، حتى العصر عادي، ولكن لما يكون المغرب يعني يأذن المغرب خلاص صافي، يعني الوقت انتهى، وقت إنك تنظف الأرضيات انتهى. فدائما اعتمدوا على الوقت اللي تكون فيه الشمس في السماء. المعلومة الرابعة: للمكنسة عمر افتراضي معين. انك تستخدم مكنسة طوال عمرك وتخليها من الارث، هذه عادة سيئة جدا، لانه هذه المكنسة تنشحن بالطاقات السلبية. دائما مع بداية السنة الصينية الجديدة اللي هي السنة القمرية اشتروا مكنسة جديدة. اتكلم عن المكنسة اليدوية. اما المكنسة الكهربائية ممكن انك تغسلها وتجففها جيدا وتستخدمها، لانه المكنسة الكهربائية ممكن تتعاجز لو قلت لك غيرها، ولكن المكنسة اليدوية رخيصة وفي المتناول، ممكن انك تغيرها من الوقت للتاني. فحاولوا انكم تغيروها، لان تصير مليئة بالطاقات السلبية، وهذا الشيء يعني كل ما انشحنت يعني تفيض لك في البيت، فما تضل هي ماسكة الطاقات السلبية. فمن الوقت للتاني غيروها. تمام. فالمكنسة اليدوية لها عمر معين، عمر افتراضي، مثلها مثل الوسادة كيف تكلمنا من قبل، مثلها مثل كذا غرض تكلمنا عن عمره الافتراضي الطاقي. تمام. نمر إلى المعلومة اللي بعدها، وهي المعلومة الأخيرة حتى ما يكون الفيديو طويل وممل، نعطيكم فقط الزبدة. وهذه بالذات، هذه المعلومة الأخيرة أنا قمت بها كثيرا قبل لا أعلم يعني إنها مضرة. كنت لما أكنس مثلا المكان اللي جالسين فيه العائلة، ويكون مثلا شخص جالس، أقول له ارفع أقدامك خليني أكنس. هذه من الأشياء السلبية جدا اللي تحتت وتضعف طاقة الشخص هذا بشكل مهول. لا تكنسوا تحت أحبائكم، ولا تكنسوا عليهم. يعني إذا طلع هو من البيت لا تكنس يعني البيت وراءه، لأنه تمحي طاقته من البيت، وهذا يعرضه إلى مشاكل. ولا تقول له ارفع أقدامك خليني أكنس المكان تحتك، لأنه هذا أيضا يتسبب في ضياع طاقته. فحاولوا إنكم تكنسوا بعد ما يقوم هذا الشخص، أو يطلع بساعة أو بساعتين، يعني ما تستعجلوا، أو على الأقل يكون مثلا طلع لغرفته او مكانه هدأ برد، لانه يعني طاقته تضل في المكان هذا الفتره. فما تجي انت تزعزعها وتسوي فيها يعني تسونامي. لا، احذروا هذه المساله، لانه الكثير من الاشخاص خاصه النساء القدامى كانوا يحذروا كثير من هذا الشيء. فقط احبائي، كانت هذه 5 معلومات، اتمنى انها تكون مفيده وتكون خفيفه ظريفه. نلتقي ان شاء الله في الفيديو القادم. مع السلامه.